R$100. خوتي العذاب مسكين، قال لك تيبدا مع 11 تاع الصباح حتى ل 12 تاع الليل على قبل 190 درهم، 180 درهم مع amigo. درويش درويش، انا اللي مصدق. Eles falam: "Você conhece Marrocos?" Marrocos não, mas eu quero conhecer. قال لي ما عرفته ولكن باغي نتعرف عليه. Mas você não conhece uma coisa do Marrocos? Você já viu uma vez? Só aquele prédio que é assim, tem um telhado assim. É do Egito, né? Não, É pirâmides? não, a Não. pirâmide não. É um castelo, só que a ponta dele é assim e tem uma curva assim, colorida. Ok, isso é um prédio. Deixa eu ver aqui se eu acho. قال لي تنعرف المغرب بواحد اللعيبة دايره، ما فهمتش شنو هي هاد الحاجة. هو غيوريكم شنو هي هاد الحاجة اللي تعرف بها المغرب. بلاتي، هو غيدخل التليفون وغيوريكم شنو هو. ديروا ديك like الاخوان، الله يعزكم. خلي عليك الدري، الدري راه رجوله درويش. انا كنت ها هو باش تعرف المغرب. ورا ورا كتبيه كتبيه كتبيه. مراكش، هابا هابا. Você conhece, né? Você viu a primeira vez, você viu onde? Na TV. Na TV. قال لكم هاد اللعيبة شافها اول مرة في التلفازه. انا نسولو الخوتي شحال تيصور في النهار في هادشي ديال الطلبيات بالبيكالا. شتي راه تيخدم بالطلبيات بالبيكالا. غنسولو. Tem uns meus amigos, eles querem saber do trabalho que você trabalha. Eu sou entregador de aplicativo aqui no. قال لكم الاخوان هو راه تيدير طلبيات ديال الماكلة. إيه، mais ou menos quanto، شحال اخوتي نسولو شحال تربح في النهار؟ Quanto mais ou menos ganha por dia? Por Mais ou menos. dia? Mais ou menos. R$100 por dia. R$100. Mas chega, que começa que horas até que horas? Eu começo às 11 horas da manhã e eu termino meia-noite, 1 hora da manhã. Não para? Eu paro só pra almoçar, 1 hora de almoço. E ganha R$100. R$100. خوتي العذاب مسكين، قال لك تيبدا مع 11 تاع الصباح حتى ل 12 تاع الليل على قبل 190 درهم، 180 درهم مع 175 درهم. بريكا ماشي بزاف خوتي العذاب حمي، من 11 تاع الصباح على قبل 100 ريال برازيليه. 100 ريال اخوتي برازيليه هي ما يقارب 175 درهم عباد الله. النهار كله هو تيبايضر مسكين، حقهم تيبان ليا ديما عاصر مسكين، ليه ديما عاصر مسكين. محتوى زوين، بقى تسول الناس. الميكروفون تيشجع الجهد من الميكروفون. ها حتى اليوتيوب اخا سير رزقني معاك وتعاملي معانا، بارطاجينا ال live، راه الناس يديروا لنا like، راه ما داخلينش علينا، ولكن اليوتيوب هو دايرين معاك شاريين لك تعصى، هارفين على كريطينا بعصا. انا نوريها لكم بلاتي، نوريكم بلاتي. ها حتى اليوتيوب مقبطه داكشي ديال التلفازه، ريحي. ها حتى اليوتيوب، ها كريطينا عصاها بالغوزه، بالغوزه شتي بالاماره ديال كريطينا بالغوزه. قالت لي ها حتى انا راه شريتها ب10 ريال، هرفت ليها عليها. Eles falam que você faz a entrega pra Barra Funda, não? Não, aqui é só a região aqui do Brás. قال لك تيديرها الطلبيات هنا قريبين هنايا. Porque tem um amigo, ele mora no Barra Funda, ele pensa que você tá com moto. Se você tá no moto, você faz entrega. Se você tiver de moto, você faz entrega São Paulo inteira. Aí você não para mesmo. Aí قال لك كره كان عندي الموتور نجيب لك الطلبيات للدار. عنده مسكينه بيكالا شي. Mais moto. انا غنسولو على الموتور شحال تيربح في النهار. Mais moto ganha mais ou menos quanto? Moto, eu acho que dá pra tirar uns 200, 300 no dia. Se ele começa a mesma hora que você. Se começar a mesma hora que você. خوتي قال لك الا كان عندك الموتور تقدر تربح 300 ريال من 11 الصباح 12 تاع الليل. يقدر يجبد من 200 ريال حتى 300 ريال. ما شحال اخوتي 300 ريال؟ 300 درهم نقولوا حنا 250. هو قال لك من 200 300 ياك. الا خدم من 11 ل 200 ريال، نديرو حنا 250، 250 درهم زائد 250 درهم هي 500 درهم، حيد منها خوتي واحد 150 درهم، تقريبا 350 درهم ولا مع 300 درهم في النهار. ولكن راه يخدم من 11 الصباح الى حتى 12 تاع الليل، راه ما ساهلاش. راه كاين اللي تيستسلم غير في يدخل 100 ريال ويهرب ريال، عرف بان مسكين الله يحسن عوانة، الا ما خرجش خدم ما يخلص كلاه، ما غياكلش، ما غيعيش، تلقى عنده عائلة، فهمتيني؟ راه واخا يبان لك باقي صغير تلقى عنده مرته وولده ومجوج. بغينا نسولو، سولونا شي اسئلة نسولهم ليا اخوتي الله يحفظكم، عاونوني راه الميكروفون حاضر، استغلوا اللحظة راه عز الدين عنده الميكروفون. ديروا لي like، ديروا لي like وسولوني، خليني نسولو حتى انا. قولوا لي الاخوان، ما حد الميكروفون معانا قبل ما يتقاد charge. فينا هو صاحبك شافيق؟ والله اخويا ما عرفتش نمشي. ديروا ديك ال like الاخوان. واش التليفون طفى؟ لا باقي. سول واش مزوج؟ لا هذا ما سؤال ما والو، ندخلوا ليه في حياته حشومه. انا غنسولو سؤال واعر، واش اخويا هاد 100 ريال اللي تخدم عليها النهار كامل من 11 الصباح حتى 12 الليل واش تتقدك في حياتك، حياتك ديالك ولا لا؟ ديروا ديك ال like الاخوان، مرة مرة رشونا بال like ودعمونا بال super chat الاخوان. راه شرينا ميكروفون ما شريتوش، عطاتو ليا سناء درويشه. واش هاد 100 ريال تتقدك اللي تتصور في نهار اللي هي 170 درهم، واش تتقدك في المعيشة في البرازيل؟ راه ما غنسول مغربي غيبغي ينافق وما يبغيكمش تجوا للبرازيل وما حاملكمش، غنسول برازيلي، ما غنقولش ليه المغاربة باغيين يجيو، غنقول ليه غير الراي ديالك في المعيشة ديالك. وديروا هذاك ال like الاخوان ودعمونا بال super chat. اللي معنا شي واحد في ال live هنا يدير دعمونا بال super chat الاخوان الا بغيتو، دعمونا بال super chat الاخوان وديرونا ال like. Você vai? Ah, amigo, eu queria perguntar uma pergunta. Um cara perguntou se a R$100 consegue viver com ela. É, então, Você é casado, tudo ou não? Não, eu moro sozinho. Aham. قال لك راه eu vou traduzir para eles. Qual que você? Eu moro sozinho, Aham. porém eu tenho muito animal de estimação para sustentar. Mas R$100 dá para me manter. Tem qual? Cachorros? Eu tenho 20 gatos e 2 cachorros. 20 gato? 20 gatos. Eu gosto do gato. Espera um minuto. قال لكم اخوتي راه ما مزوج ما والو، ما عنده لا عائلة لا والو، ما عندوش العائلة ديالو، هي ما مزوجش، عنده والدي وداكشي. قال لك ساكن بوحدو، كاري بوحدو. قال لك انا ساكن بوحدي قاداني، عندي 20 مش وجوج كلاب، مربي 20 مش وجوج كلاب. قال لك بهاد 20 مش وجوج كلاب 100 ريال قاداني معاهم. Mas se você tá casado, dá pra fazer uma coisa com isso? Ah, ser casado você tem que... É porque eu tiro 3 dias de folga. 3 dias? 3 dias de folga. Por mês? Não, na semana. Na semana? Na semana. Mas você trabalha outro trabalho ou não? Quando eu tenho um trabalho fixo, mas é o mesmo valor do iFood. É o mesmo valor do aplicativo. Ah, então você trabalhou 11 da manhã até meia-noite? Até meia-noite, mas o fixo que eu faço é só na parte do almoço. Que eu ganho... Quantas horas nesse outro trabalho fixo? O outro trabalho fixo tem 4 horas. Você começa que horas até que horas? Lá eu fico das 11 até as 3 horas da tarde. Às vezes é mais, às vezes às 4. Mas geralmente é Qual é esse trabalho? O que é esse trabalho? Esse trabalho é um restaurante do lado da minha casa que eu faço entrega pra mulher de lá. É a mesma coisa, entrega, só que em vez do aplicativo é pro restaurante em si. خوش قال لكم راه خدام واحد الخدمة اللي هي fixe 4 السوايع، تيخدم في واحد ال restaurant تيعاونهم، ومن غير البيكالا تيخدم من تيسالي منها تيمشي يخدم اخوتي طلبيات. Então, nos dois trabalhos você ganha R$100. Não, Ou não? Só Só no aplicativo eu ganho R$100. No outro trabalho é uns 50, 60 por dia. Ah, então você todo dia trabalha esse trabalho? Trabalho todo dia. Ah, obrigado, obrigado. Qual é o seu nome? Rian. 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 Rian, الرجولة, الرجولة. الرجولة é gente boa, entendeu? Regina. Valeu, obrigado. Obrigado. Nossa, درويش. درويش مسكين مربي 20 مش. يا نقدر نقول ليه عطيني مش. باغي نربي مش. سوين راه كيعطينا شاف ليا واحد المش من عند صاحبتها. نشوفو ولا ما كانش نقولها ليه. ها هو غيمشي يخدمها. Bom trabalho, bom trabalho. Deus ajuda. دريويش يا خويا، والله حتى دريويش يا خويا. شوف لي دريويش دريويش، الله يسهل عليه مسكينه. صافي مشى، الله يسهل، الله يعاونو مسكين، الله يعاون. قال لك اخوتي من 11 حتى الصباح عنده 3 ايام ديال العطلة في السيمانة، تيريح 3 ايام. قال لك من ربي ساكن غير بوحدو، هو 20 مش وجوج كلاب. قال لك تنطلع ما بين 150 ريال في النهار، حيت اخوتي هذيك 50 ريال وديك 60 ريال تيخدمها في واحد الخدمة fixe. قال لي واحد ال restaurant كاينه بجنبهم في البلاصة فين ساكن، تيعاونهم تيدير لهم واحد الطلبيات، تيعطوه خدمة fixe، خدام معاهم بالبيكالا طلبيات، تدي لهم الماكلة بالطلبيات، تيعطوه اخوتي 60 50 في هذيك الوقيته ديال 4 السوايع. من وراها قال لي تنزل البيكالا، تنبدا خدام حتى 12 ساعة الليل بالبيكالا طلبيات عن طريق ال application. اما هذيك ال fixe تيخدم حتى هو طلبيات البيكالا، غير هي تخدم معاهم. اذا المجموع مع هذاك قال لك تعطيك 50 حتى 60 زائد اخوتي ال application تيشغلوا، قال لك من بوراها من تيخرج من الخدمة اللي fixe حتى 12 ساعة الليل 150 ريال 160 ريال مزيانه. قال لك تريح 3 ايام في السيمانة. الخدمة ال fixe قال لك تريح منها 3 السيمانة، 3 ايام في السيمانة تريح fixe، 3 ايام عنده في السيمانة تيريح fixe، هذيك الخدمة fixe تريح منها 3 ايام، عنده عطله فيها 3 ايام. ولكن قال لك تمشي ندير فيها شي حاجة اخرى، مثلا بحال الصوت مزيان، الصوت مزيان الاخوان، الله يحفظكم الاخوان، ديروا لي الصوت مزيان وديروا لي ديك ال like الاخوان.